السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي، أهلا وسهلا بكم معنا النهاردة في قناتي المتواضعة. مبدئيا بنعتذر عن التأخير في حل المسائل، لكن إن شاء الله بنوعدكم بالاستمرارية، وإننا في خلال فترة قصيرة هنخلص حل الأسئلة على الجزء المطلوب منكم في امتحان شهر 4 إن شاء الله. First question. The opposite figure shows a car that moves with velocity v towards east. If force F acts on the car, then the car's velocity will. عايز مني هنا choose two answers. Number A بيقول لي decrease when the force F is in the east direction. والله أنا المفروض دلوقتي velocity in east. تمام؟ يبقى ده معناه إن أنا لو عايز أشوف الفورس، لو كانت الفورس in east هتبقى in the same direction، يبقى المفروض كده increased، لأن لما تبقى الفورس in the same direction of velocity ساعتها الvelocity increased. يبقى number A غلط ونمبر B هي المطلوب. increase when the force F in the west direction. والله west direction يعني opposite direction of the velocity، ومادام opposite direction of velocity يبقى في الحالة دي أنا عايز إيه؟ عايز نمبر دي اللي هي تبقى إيه؟ decrease when the force F is in the west direction، ويبقى دي الحالة بتاعت الدي، ودي الحالة بتاعت البي. السؤال اللي بعد كده when the force acts on a moving body in opposite direction to its motion, the magnitude of the velocity. بيقول لي مادام ال F in opposite direction of ال V، يعني أنا عندي ال V in this direction وعندي ال F opposite direction. في الحالة دي لسه قايلين حالا معنى ذلك إن ال velocity decreased. طيب decreased in magnitude، طب الدايركشن بتاعها هيتغير؟ لأ، هتفضل in the same direction. يبقى بالتالي أشوف كده ال choices اللي عندي decreases without change direction هتبقى نمبر A مظبوطة معايا. طب نشوف بقية الاختيارات للتأكيد. بيقول لي increases، طبعا increases تبقى غلط لأن هي المفروض decrease. remains constant برضو غلط لأن احنا زي ما قلنا decreased. تمام. remains constant برضو غلط لأن احنا قلنا ايه، المفروض إن هي decreased. A body moves towards east and a plane fractionless surface with constant velocity. If two forces F1 and F2 act on it as in the opposite figure, then its velocity will. والله هو بيقول لي إن هي بتتحرك in east، وأنا المفروض عندي دلوقتي F1 و F2 in opposite direction، يبقى ال F total هتساوي حاصل طرحهم من بعض، هتبقى 10 negative 5 equal 5 نيوتن، وهتبقى in this direction يعني هتبقى perpendicular على مين؟ على الفيلوسيتي. يبقى الفيلوسيتي في الاتجاه ده والإف perpendicular على الفيلوسيتي، وبالتالي هيحصل تشينج للدايركشن، لأن احنا قلنا لما الفورس تبقى perpendicular بنغير الدايركشن وتاخد السيركيولار موشن فتبقى دايركشن اونلي. تمام. أما الماجنتيود هتفضل زي ما هي. The next figures represent the effect of some forces on a body that moves with velocity v, so which of them can rotate in a uniform circular path. والله ما دام انت بتقول لي rotate in circular path uniform circular path يبقى انت كده عايز الفورس تكون perpendicular على الموشن. طب تعالوا هنا كده نشوف هو انا عندي الفورسز اخبارها ايه. في نمبر A انا عندي الفورسز perpendicular على بعض، وبالتالي تبقى ال F total هتعمل
انجل سيتا مع في، وبالتالي سيتا هتبقى higher than 90، تبقى ما تنفعش. طب تعالى كده في نمبر بي. نمبر بي انا عندي فورس فوق وفورس تحت، الاتنين هيطيروا قصاد بعض، واصبح كده الاوبجكت هيفضل static وهيبقى in uniformal velocity. تعالوا نشوف النقطة اللي بعد كده نمبر سي. والله انا عندي هنا الاف هتطير مع الاف، اف رايت هتطير مع الاف ليفت، وهيتفضل عندي الاف هنا perpendicular على الفي، ومادام perpendicular يبقى هيتحرك circular motion، ويبقى كده هو ده المطلوب. وللتأكيد نشوف الدي مع بعض. ده أنا عندي هنا ال F in opposite direction of V، فبالتالي هيتغير الماجنتيود لكن الدايركشن هيفضل زي ما هو. The centripetal force acting on a car that moves in the circular path that inclines at an angle with the horizontal is resulted from. والله دلوقتي لما اجي اشوف الفورس السنتريبتال فورس بتاعتي، اول حاجه الكار موفز ان سيركيولار باس، اول حاجه بتكون ليها تاثير معايا بتكون مين؟ الفراكشنال فورس، ده شيء احنا متعودين عليه بالنسبه للكارز. طيب الحاجه التانية ان هو بيقول لي inclines at an angle with horizontal، يعني المفروض الكار ما هياش ماشيه بشكل مستوي على الهوريزونتال، لا دي عامله انجل معاه، وبالتالي يبقى انا عايز الكومبوننت بتاع الرياكشن. كنا بنقول في الحالة دي لما تكون الكار بالشكل ده كان بيكون عندي الرياكشن perpendicular عليها، ويبقى انا عايز الايه الكومبوننت الفيرتيكال كومبوننت بتاعها. يبقى انا في الحالة دي عايز ايه؟ الفيرتيكال كومبوننت بتاع الرياكشن فورس، وفي نفس الوقت الكومبوننت بتاع برضو مين؟ الفراكشنال فورس. يبقى انا عايز horizontal component of فين بقى the sum of horizontal component of each of fractional force and reaction force، وتبقى نمبر B. Number 6. A body ties a stone to straight to string at its end and moves it in a horizontal plane in the direction of a row E as shown in the figure. If the body leaves the string suddenly when the stone is at X, the stone will move in. والله انا دلوقتي معايا المفروض ان الستون موفز زي ما احنا شايفين في الدايركشن بتاعنا، الدايركشن في الوضع ده، والمفروض ان الاف لو اختفت، يعني التاي لو اتقطع يبقى الاف هتختفي، ومادام الاف فانشد المفروض ان هو ياخد التانجلد واي بحيث ان هي تبقى تانجلد فيلوسيتي، فهياخدها في الاتجاه بتاع بتاع الموشن بتاعه، فيبقى في الاتجاه in direction x b. Question number 7. The opposite figure represents the motion of the earth around the sun in circular path where the direction of the centripetal acceleration is. أول حاجة بالنسبة للcentripetal acceleration بنلاحظ أول شيء إن هي in the same direction of the force F. ليه؟ لأن centripetal acceleration بتبقى في نفس الدايركشن بتاع ال F ناحية الإيه؟ السنتر، ولأنها في نفس الوقت change direction ولكن ما بتعملش change للإيه؟ للماجنتيود. طيب perpendicular to the direction of the force أكيد لأ، لأنها in the same direction زي ما اتفقنا. Number C. in the same direction of tangent velocity of the earth بالطبع لأ، لأن التانجنت velocity بتكون perpendicular عليها. يبقى number D in the opposite direction of tangent لأ برضو، ولكن هتبقى number E perpendicular to the direction of the tangent velocity. If the tangential linear velocity is doubled and the radius
of the circular path is also doubled. تمام. So the centripetal acceleration. هقول له والله انا عندي دلوقتي الاكسلريشن اللي هتطلع معايا، انت اديتني مجموعة داتا. اول حاجة الراديوس دبلد، الفيلوسيتي دبلد. الفيلوسيتي انا عايز في سكوير، طب انا في الحالة دي هتبقى في سكوير ولا 2 في اول سكوير؟ هتبقى 2 في اول سكوير. تمام. اوفر ايه الاخبار هنا؟ circular path، فهتبقى 2r لان الراديوس هو كمان دبلد. ما دام الراديوس دبلد بقت 2r. طيب 2v all square يعني حضرتك بتقول لي كده ان هي هتبقى 4v سكوير، لان السكوير هيبقى على 2 على v over 2r. طب في الحالة دي ايه الوضع اللي قدامي؟ هيبقى ال 4 over 2 equal 2. تمام. وتبقى 2v سكوير over r اللي هي المفروض a، فهتبقى 2a. طيب 2a يعني ايه؟ يعني ال a حصل لها doubled، تبقى الاكسلريشن هي كمان doubled. Two objects A and B move along the circumference of the same circle with the same velocity where MA equal to MB. تمام. So the centripetal acceleration of A is. والله هبص في السؤال هلاقي عندي ال MA equal to MB ودول ملهمش أي علاقة بالcentripetal acceleration، لأن ال M ليه علاقة بال F، لكن centripetal acceleration ليها علاقة بإيه؟ بالcircumference عشان الراديوس بتاعي زي ما هو، وفي نفس الوقت الفيلوسيتي عشان ال v سكوير. طيب circumference والvelocity زي بعض، يبقى معنى ذلك إن الأكسلريشن هتبقى equal، تبقى acceleration A equal to acceleration B. Number 10. A car moves around a curve of radius 100 meter with constant speed 20 meter per second power negative 1. So its centripetal acceleration equals. هقول والله انت دلوقتي مديني الراديوس ب 100 ومديني السبيد ب 20. ماشي. يبقى الاكسلريشن المفروض ان هي ايكوال ايه؟ ايكوال الفيلوسيتي سكوير يعني 20 سكوير over 100 متر. يبقى انا عندي 20 سكوير ب 400، 400 over 100 هتبقى equal 4. When a body moves in uniform circular motion along the circumference of a circle of radius r. So أول حاجة the centripetal force acts on it changing the velocity direction. طبعا هتعمل change ال velocity direction لكن هتسيب الماجنتيود زي ما هي. The body moves with constant speed. بالفعل هتبقى السبيد بتاعته constant، لكن خد بالك احنا بنقول السبيد not velocity. الفيلوسيتي ما هياش constant لان غيرت الدايركشن، لكن الماجنتيود زي ما هي، يبقى كده هتبقى السبيد، لان السبيد بيهمني فيها الماجنتيود ما يهمنيش فيها الدايركشن. The magnitude of the body's velocity equals centripetal acceleration times r. طبعا انا كده اخترت التو تشويس، بس بنشوف بقية الاختيارات عشان نعرف الغلط فيها في ايه. هو دلوقتي بيقول لي magnitude of the body's velocity اللي هي ال v equal centripetal acceleration times r. بالطبع لأ، لأن المفروض ال v سكوير هي اللي بتساوي الكلام ده، يبقى أنا لازم أحط الروت عشان أعرف أجيب ال v. طيب the body's centripetal acceleration is in the same direction of motion. بالطبع لأ، لأن acceleration perpendicular على الايه؟ الموشن.
The direction of the linear velocity is towards the center of the circular path. بالطبع لأ، لأن اللينير velocity في الحالة دي بتكون تانجنت للإيه؟ تانجنت للسيركل بتاعتي. Number 12. If the tangential velocity of a body that moves in circular path is 7 meters per second, where it makes 4 revolutions in 2 minutes, so the radius of the circular path equals LV equal 2 by R over T. طب أنا عندي باختصار، بدل ما أحسب التي نفسها، بدل ما أحسب التي كابيتال هنا اللي هي المفروض periodic time، بدل ما أحسب periodic time ممكن ببساطة أقوم عامل إيه؟ أقول له والله أنا عندي 2 by R هعملها times N over التايم اللي هو التوتال تايم. يبقى أنا عملت إيه هنا؟ بدل periodic time ضربت في N وقسمت اللي هي number of revolutions، قسمت على إيه؟ التوتال تايم، وبالتالي هتبقى عندي ال R equal، هتبقى equal إيه؟ ال V times التوتال تايم. طيب ال V كانت بكام؟ ب 7 times total time كان 120 لأنها 2 minutes، تبقى 120 second over ال 2 الباي ب 22 over 7 يعني times 22 و over 7 يبقى ال 7 هتطلع فوق، وبعد كده times ال n اللي هي هتبقى equal 4 revolutions. نفتح الكالكوليتر. يبقى عندي 7 times 120 times 7 over 2 times 22 times 4 تبقى equal، تدينا 33.41. اللي هي choose number B. If the radius of a circular orbit is increased to 4 times its original value, the centripetal force required to make the speed of the body constant would be. يبقى أنا دلوقتي لو عندي circular orbit، لو عندي radius increased 4 times، طب هو أنا عندي أساسا relation between ال F وال R هتبقى direct ولا indirect أو reverse؟ هلاقيها reverse، يعني 1 over R. وما دام 1 over R يبقى أنا عندي دلوقتي لو ده بقى 4 times يبقى ال F هتقل، يعني هتتقسم على 4، يعني هتبقى decreased to quarter its value. If an orbit of mass 6 kg moves in circle of circumference 6 pi with constant speed 10 meters per second, so the centripetal force that acts on
the body is. هقول له والله انت دلوقتي عايز مني اول حاجه مطلوب مني احسبها الار، فهو مديني السيركمفورنس equal 6 باي، يعني المفروض السيركمفورنس اللي هو المفروض 2 باي ار بيقول لي equal 6 باي الباي مع الباي، ويبقى الار equal 3. ده أول حاجة. تاني حاجة، السبيد بتاعتي constant 10 متر per second، عايز centripetal force، فهقول له والله الفورس المفروض إن هي equal mv سكوير على r. طيب الام ب 6 والفي ب 100 يبقى في سكوير، الفي ب 10 يبقى في سكوير ب 100 اوفر ار اللي هي ب 3، هتبقى 3 فيها ال 1 و 3 مع 6 equal 2، 6 over 3 equal 2 times 100 تدينا 200 نيوتن. Number 15. A man of mass 50 kilogram rides a bicycle on curved road of radius 30 meter with a speed of 2 meter per second. If the centripetal force that acts on both the man and the bicycle is 10 نيوتن، so the mass of the bicycle is. لما اجي ابص المسألة زي دي هلاقيه مديني الماس بتاعة المان، ومطلوب مني ان اجيب التوتال ماس بتاعة المان اند بايكل عشان اطرحهم من بعض. طب اجيبها ازاي؟ هقول والله انا عندي القانون الاساسي بيقول ان الفورس equal m v سكوير over r، ومنها يبقى الماس equal fr over v سكوير، وبالتالي نعوض على طول. يبقى الام هتبقى equal معايا الاف equal 10 times الماس equal 30 over ال v equal 2، تبقى v square equal 4، فتبقى 10 times 30 equal 300 over 4 هتبقى 75. يبقى التوتال ماس بتاعتي هتبقى 75. لما اعمل بقى نيجاتيف ال 50 بتاعت المان تديني 25 كيلو جرام. The ratio between the centripetal forces acting on two bodies of equal masses when the first body moves with a speed of 5 meter per second in circle of diameter 4 meter, and the second body moves with the speed of 10 meter per second in circle of diameter 8 meter is. هقول له والله مبدئيا كده لما اجي اشوف الفورس هلاقي الفورس دايركت ريليشن مع مين بقى؟ انا الاختلاف عندي هنا في الماس والسبيد، يعني هتبقى الاختلاف عندي هنا في السبيد والدايمتر، يعني هتبقى v سكوير over r. ومنها يبقى لو انا عايز اعرف كده ال f1 over f2 هلاقيها equal v1 سكوير over v2 سكوير، ده لأن ال v direct، أما ال r in reverse فهتبقى r2 over r1. طب هو مديني السبيد بتاعتي أول واحدة ب5 والتانية هتبقى ب10، يعني كام؟ يعني هنا 25 over 100 times وتايمز. بالنسبة بقى للR
مدين الأولانية 8، الراديوس آسف ده هو مديني الديامتر، يعني هتبقى over 2، يعني الراديوس هتبقى 4 over 2. لما نيجي نحسبها هنلاقي 25 times 4 equal 100، هتروح مع ال 100 يتفضل 1 over 2 وتبقى نمبر دي. Number 17. A stone of mass 4 kilogram that is tied to a string of length 10 meter rotates in horizontal circle of the tension force in the string is 160 Newton, so the stone speed is. هتبقى من القانون بتاعنا v square، المفروض ان f equal mv square على r، وبالتالي يبقى ال v square هتساوي fr over m. ال f ب 160 واللينس 10 متر اللي هي ال r، يبقى 160 times 10 over 4 كيلوغرام، يبقى 160 over 4 equal 40. 40 times 10 هتبقى 400، يبقى ال v square equal 400، ومنها ال v تاخد الروت بتاعها تديك 20 متر per second. If an object moves in a circular path, then all the following statements are correct except. أول حاجة بيقول لي the centripetal force it changes the direction of motion. بالفعل السنتريبتال فورس بتعمل تشينج للدايركشن، يبقى مفيش منها مشكلة. هو عايز ايه الجملة الخطأ؟ ايه الجملة الخطأ؟ The centripetal force increases the velocity of the object. والله السنتريبتال فورس ملهاش دعوة بالماجنتيود بتاعة الفيلوسيتي، يبقى كده نمبر بي غلط، ويبقى هي دي المطلوبة. طب بقية الكلام acceleration equal v square over r، طبعا ده القانون بتاعنا مفيش منه مشكلة، ومنها برضو الفيلوسيتي هتبقى equal root a r، ويبقى برضو القانون بتاعنا صح. The opposite graph represents the relation between the square of the tangential velocity v square of a body that moves in a uniform circular path and the radius r of the path, so the centripetal acceleration of the body is. نحسبها مع بعض بالراحة. انت دلوقتي مديني relation between v square وال r، يبقى السلوب بتاعي هيبقى equal للاكسلريشن، لانه هيبقى equal v square over r. نختار اي 2 points انت عايزهم تحسب منهم الاكسلريشن، فتبقى 24 over 6 equal 4، وتبقى 4 meter per second square. 20. The opposite graph represents the relation between the centripetal force F that acts on a body of mass 5 kg moving in a uniform acceleration, a uniform circular path with tangential velocity v, and the reciprocal of the radius of this path 1 over r. So وطبعا عايز مني choose two answers. طب قبل اي حاجة وعشان تشوف الانسرز بتاعتك لازم تبص تشوف السلوب بتاعك عبارة عن ايه. السلوب بتاعي اللي هو f over 1 over r، فيبقى slope equal fr، ومنها هيبقى equal v square m من القانون بتاعنا. طيب السلوب بتاعي اللي هو مين؟ هختار اي 2 points، وليكن هنا 120 over 1.5، هلاقيها equal 80.
ويبقى 80 equal v square times mass. من هنا بقى نشوف الأسئلة. بيقول لي إيه؟ The tangent velocity of the body equals 2 meter per second. طب هي الفيلوسيتي هتبقى equal كام؟ ده بيقول لي الماس equal 5 كيلو جرام، يعني ال V هتبقى equal 80 over 5 under root. طب 80 over 5 equal 16. 16 under root equal 4. يبقى أنا عندي الفيلوسيتي 4 متر per second. طب تعالوا كده نشوف. يبقى أول واحدة ما تنفعش، لكن تاني واحدة هتبقى 4 متر per second، مفيش هنا أي مشكلة. طب تالت واحدة برضه tangent velocity، ودي احنا حسبناها. number D the momentum of the body equals 20 kilogram per meter per second. المومنتم equal V times mass. ال V قلنا 4 meter per second، والماس times 5 يبقى 4 times 5 equal 20. يبقى دي مظبوطة، ونمبر E طبعا هتبقى غلط. 21 in one of assumed park games the chairs rotates in a uniform circular path if one of the chair is 1.5 meter away from the center and another chair is 2 meter away from the center and both of them are on the same straight line away from the center, so which of them has the largest tangential velocity. الموضوع ببساطة لما يبقى عندك ده السنتر وعندك 2 points والاتنين in circular motion حوالين السنتر، العقل يقول ما دام الاتنين بياخدوا نفس التايم عشان يعملوا نفس الريفوليوشن، يبقى مين بياخد السبيد اكبر؟ اكيد البعيد. يبقى ال 2 meter away from the center هي اللي بتكون الفيلوسيتي بتاعتها اعلى. يبقى نمبر بي. 22 a racing car can accelerate by changing. والله accelerate يبقى انت بتعمل تشينج للفيلوسيتي. طب عشان تعمل تشينج للفيلوسيتي اللي هي بتعتمد على الدايركشن والسبيد، ممكن تعمل بالدايركشن بس مش only، لانك ممكن تعمل تشينج بالسبيد اللي هي الماجنتيود بتاعتها، بس برضو السبيد not only. نبص بقى في نمبر سي ونمبر دي. بيقول لي either its direction or its speed، والنمبر دي بيقول لي its direction and its speed. اختار مين فيهم؟ في الحالة دي اختار سي. طب ايه الفرق ما بينهم؟ نمبر سي بيقول لي either its direction or its speed، يعني يا اما الدايركشن يا اما السبيد. تمام؟ يبقى ينفع الدايركشن لوحده يعمل اكسلريشن، ينفع السبيد لوحده يعمل اكسلريشن، وينفع الاتنين مع بعض. لكن نمبر دي بيقول لي its direction and its speed، يعني في نمبر دي انا بتكلم على الدايركشن وبتكلم على السبيد في نفس الوقت. بتكلم على الدايركشن وبتكلم على الايه، على السبيد في نفس الوقت مع بعض. لكن كل واحد لوحده ما ينفعش، لان هو حطني في شرط ان الاتنين مع بعض، تبقى نمبر دي ما تنفعش. Number 23 a body is revolving with constant speed in circle if its direction of motion is reversed but the speed remains the same, then which of the following statements is true. هو دلوقتي ايه اللي حصل يا جماعة؟ البادي بتاعي كان in circular motion، كان in this direction، قمت انا مغير الدايركشن بتاعه وخليته العكس. ده كل اللي حصل. الفورس نفسها ليها علاقة بالموضوع ده، او الفورس نفسها حصل لها اي تغيير في اي شيء؟ لا. ليه؟ لانها ما زالت برضو perpendicular على الايه، الموشن بتاعت الاوبجكت. يبقى
The centripetal force will not suffer any change in magnitude. يبقى الفورس بتاعتي مش هيحصل لها أي حاجة في الماجنتيود. 24. The moon takes 27.3 days to orbit the Earth and at an average radial distance of 385,000 kilometers from the center of the Earth. What is the acceleration of the moon? باختصار انت عايز تحسب الاكسلريشن، والاكسلريشن المفروض ان هي equal v square over r. وبما انك عايز تحسب ال v square over r يبقى انت محتاج ال v الاول. طب ال v equal ايه؟ المفروض ان هي equal 2 by r over t capital. نعوض يبقى ال v هتبقى equal، وناخد بالنا بقى من التعويض بتركيز. اول حاجة هي 2 باي يعني times 22 over 7 times ال R اللي هي هتبقى equal 3 8 5 المفروض times 10 power 3، بس عشان نحولها من كيلومتر لمتر فهتبقى 10 power 6. تمام يا جماعة؟ طيب over T capital اللي هي هتبقى ايه؟ يبقى هنا 7 times ال T كانت 27.3 times عشان احول من الدايز للسكند هتبقى 24 times 60 times 60. نفتح الكالكيوليتر، يبقى 2 times 22 times 3 8 5 times 10 power 6 over 7 times 27 times 27.3 times 24 times 60 times 60 equal. ده يبقى الناتج بتاعي. كده انا جبت الفيلوسيتي. هعمل سكوير للانسر، وبعد كده اعمل ديفايد للار بتاعتي اللي هي المفروض 3 8 5 times 10 power 6 هتبقى equal 0.0027، يعني اللي هي باختصار هتبقى 2.7 times 10 power negative 3 اللي هي number A. A circus player intended to ride a motorcycle of mass m in a vertical loop. Assuming that the loop is a circle with radius r, what is the least speed v the player should have at the top of the loop to remain in constant with it؟ ومديني gravity equal acceleration due to gravity. طيب في الحالة دي والله هو المفروض لما يبقى ماشي ويقابل لوب بالشكل ده السنتريبتال فورس بتاعته هتبقى مين؟ هتبقى الجرافيتي، او اسف هتبقى its weight، صح؟ طيب الويت كان equal mass times g، دي السنتريبتال فورس اللي هي في نفس الوقت هتبقى equal ايه؟ ال v square times m over r. ال m هتطير مع ال m، ومنها يبقى ال v square هتبقى equal ال r في ال g، ومنها ناخد الروت لكل واحد فيهم
عشان نحسب ال V، فهتبقى ال V equal root RG أو GR. number C. If the display window of a toy store at the mall, a battery-powered plane is suspended from a string and flying in horizontal circle. The 631-gram plane makes a complete circle every 2.15 seconds. The radius of the circle is 0.95 meter. Determine the centripetal force acting upon the plane. نشوف مع بعض الفورس المفروض ان هي تبقى equal V square M over R، وانا عندي ال V هتبقى equal 2 باي يبقى times 22 over 7 times R 0.95 over هتبقى 7 times T اللي هي 2.15. نفتح الكالكوليتر. ويبقى 2 times يبقى 2 times 22 times 0.95 over 7 times 2.15، ويبقى ده كده الفيلوسيتي بتاعتي. هنعملها سكوير. هنعملها سكوير، وبعد ما عملناها سكوير نعمل ديفايد للR اللي هي equal 0.95، بيبقى كده معايا الاكسلريشن. نعملها تايمز للماس، والماس عندي على فكرة هو مديني 631 جرام، يبقى لازم احولها لكيلو جرام، تبقى 0.631، فتبقى equal 5.123 اللي هي number A. #27. The maximum fractional force between the tires of a car and the road is 0.5 the weight of the car. If the car negotiates a curve of radius 10 meters, so its velocity is. والله في الحالة بتاعتي دي لما اجي احسبها، احنا عارفين ان الكار لما تمشي في سيركل بيكون الاساس عندي الفراكشنال فورس هي السنتريبتال فورس، وبالتالي يبقى الفراكشنال فورس هنا هتبقى هاف ويت، يعني 0.5 ماس تايمز جي اللي هو الويت بتاعي، هتبقى ايكوال ايه بقى؟ الفي سكوير دي اللي انا عايزها تايمز الماس
over الار. الماس هتطير مع الماس، ومنها يبقى الفي سكوير هتبقى هاف جي ار، ومنها وتبقى الفي ايكوال روت هاف يعني over 2 الجي عاملة 9.8 تمام times الار equal 10 وكله under root، فتبقى 9.8 over 2 times 10. ال 10 مع ال 2 هتديني 5 times 9.8 هتبقى 49 under root تديني 7. 28. A racing car of mass 10 square kilogram goes around circular track horizontal of radius 10 meter. If the maximum thrust that the track can withstand is 10 power 5 Newton, so the maximum speed that the car can go around with is. عايز السبيد اللي هي الفيلوسيتي، فالفيلوسيتي ممكن اجيبها من الاكسلريشن عادي. المفروض ان ال A equal V square over R، ومنها يبقى ال V بتساوي root A times R، هتبقى equal. بالنسبة للاكسلريشن انت معاك الفورس equal 10 power 5 والماس equal 10 power 2، يبقى 10 power 5 over 10 power 2 تدينا 10 power 3، يبقى الاكسلريشن ب 10 power 3 times ال R، والراديوس بتاعي مديهالي ب 10، يبقى times 10 هتبقى equal 10 power 4 under root تديني 10 power 2 اللي هي ب 100. 29. The aircraft executes a horizontal loop of radius 1 kilometer with a steady speed of 900 kilometer per hour, so the ratio of its centripetal acceleration to the acceleration due to gravity is. باختصار هو عايز السنتريبتال acceleration واللي هي المفروض equal v square over r. بس قبل اي حاجة احنا محتاجين نعمل تحويل لل v. هو مديهالي بالكيلو متر per hour، يبقى المفروض بعمل times 5 over 18، فهتبقى 900 times 5 over 18، ومنها هنا على 9 equal 2 على 9 equal 100 على 2 equal 1 على 2 equal 50 times 50 تبقى 250 meter per second، وتبقى دي الفيلوسيتي بتاعتي. ومنها تبقى الاكسلريشن هتبقى equal 250 square over 1000، هتبقى equal 250 over 1000 يعني هتبقى quarter يعني 250 over 4 هتدينا حوالي 62.5 62 and half. طيب ده كده السنتريبتال اكسلريشن بتاعتي. هو عايز الريشيو ما بينه وما بين الاكسلريشن due to gravity اللي هو مديهالي equal 10، يبقى 62.5 over 10 هتديني 6.25. Number 30. A racing car moves around circular part
of racetrack. Number 1. The force that acts towards the center of the circular part of the race track is caused by. قلنا في الحالة دي بتكون friction force. تمام. The force is called بنسميها centripetal force. If another racing car has a greater mass and travels at the same speed around the same racetrack, then the force will need to. طيب ما أنا عندي دلوقتي مادام الفيلوسيتي زادت يبقى الفورس محتاجة يحصل لها زيادة هي كمان فتبقى increased. When the racing car goes faster, the force will need to. والله أنا دلوقتي ما دمت الكار goes faster يعني أنا زودت السرعة يبقى الفورس will need to increase. وأخيرا number 31. A planet of mass 10 power 20 kilogram rotates in a circular path such that its displacement within quarter cycle is root 2 times 10 power 10 meter and covers half a cycle within 10 power 6 second. Then the centripetal force acting on the planet is. ببساطة كده أول حاجة احنا محتاجين نحسب الراديوس. هنحسبه ازاي؟ هو مديني الديسبيسمنت ان كوارتر. ان كوارتر يعني انا دلوقتي عندي السيركل اهي وده الكوارتر. الديسبيسمنت بتاعتك هتبقى الديستانس دي اللي هي المفروض بنحسبها بسيجرس عادي جدا، والمفروض ان عندي هنا ار وهنا ار، فهتبقى ار سكوير بلس ار سكوير اندر روت اللي هي اختصرناها وقلنا في الحالة دي الدي بتبقى ايكوال ار روت 2. طب هو اذا كان قال لي ان الديستانس او الدي ايكوال روت 2 10 باور 10 يبقى الروت 2 هتروح مع الروت 2 ويبقى الار ايكوال 10 باور 10. دي اول حاجة احنا حسبناها، اول حاجة محتاجينها حسبناها. ماشي. بيقول لك and covers half a cycle within 10 power 6 second. يعني التوتال سايكل بتاعته هتبقى 2 times 10 power 6 second، ومنها يبقى الفيلوسيتي المفروض ان هي equal 2 by r، يبقى 2 by والr عندي يبقى times 10 power 10 over 2 times 10 power 6، ومنها 2 مع 2 وال6 مع 10 وهتديني 10 باور 4، فتبقى باي تبقى equal باي times 10 باور 4. حسبنا الفيلوسيتي، عايزين نحسب السنتريبتال فورس. هتبقى الفورس equal ماس اللي هي 10 باور 20 times velocity square يعني باي سكوير times 10 باور 8 عشان ال 4 times 2 equal 8 over الراديوس بتاعي اللي هي 10 باور 10
ومنها ال 10 بار 10 هتروح مع ال 20 تديني 10، ويبقى 10 بار 10 مع ال 10 بار 8 تديني 10 بار 18. تبقى الفورس equal by square times 10 power 18. choose number C. وبكده يبقى خلصنا أسئلة التشوز، وأشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله مع ال problems solving of problems. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.